السوداء مالتي سويت فشافيش وحدة. هاي حمست شوية دهن أولية ويا البصل وراح انزلها هسه. هسه راح انزلها. انا فورت مي وخليتها بالمي ربع ساعة، ذبت زفرتها وكملت. يلا راح اخليها على البصل. هسه راح اخلي عليها نو بصلة واحدة كسرتها، شوية كركم وكاري والملح. خليتها على البصل وضفت لها كركم وكاري ونو بصلة واحدة كسرتها. هسه خليت المي على الفشافيش تقريبا 3 كوب مي كافي عليها. سلقت وياها فشافيش تكملة الغداء كبة جريش. هاي أنا مجهزتها تشريب الأصفر. هاي بهالصورة صارت الفشافيش هو الرئة، تخبل. ضايفة وياها فص لحم، حمستها باللي قطعة مالية، شوية زيت ضفت على البصل.